السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده. نتمنى الغزالات انكم تكونوا بالف خير وانكم جربتوا الوصفات السابقه كامله وتكون نالت الاعجاب ديالكم. بالنسبه للاخوات اللي ديجا ابوني في لاشين وما كيوصلهمش الجديد حيت نسيتوا واقيلا تضغطوا على الجرس، داكشي علاش ما كيوصلوكمش فيديوهات جداد اللي كنحط. المهم هذه كانت مجرد ملاحظه، وندوزو دابا الوصفه ديالنا اللي هي عباره عن كريمه ديال الحامض. المهم كتجي رائعه جدا وكتحتاجوها بزاف ديال الوصفات ديالكم. تحتاجوها في لي طاغ تعمروا بها لي طاغ، تحتاجوها تعمروا بها لي بيني، تحتاجوها تعمروا بها لي شو، تحتاجوا ديروا بها الباناكوطا ديالكم. كيف غندير انا اليوم باش نزوق بها الباناكوطا. المهم ديجا كاين لا فيديو. المكونات ديالها فهي سهله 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 جدا وموجوده عندكم في البيت. غادي نحتاجوا فيها غير جوج ديال الحامضات، غادي نحتاج 120 غرام ديال السكر، غادي نحتاج جوج ديال البيضات، وغادي نحتاج 50 غرام ديال الزبده. المهم غندوز دابا الطريقه ديال التحضير ديالها كذلك فهي سهله، وغتشوفوا من بعد لا تيكستور ديالها الشكل ديالها كيجي رائع. غندير الحامض ديالي هو الاول، غادي نزيد عليه البيض. المهم كي قلت لكم فهي غتحتاجوها بزاف الحوايج، كلشي المكونات غادي نديرهم هنا الا الزبده فهي غادي نخليها حتى الاخر. كنخلط كلشي من بعد غادي ندوز لطريقه الطهي ديالها. طريقه ديال الطهي ديالها كنطهيها على حمام مريم، كنكون ديجا انا سخنت الماء وغنمشي دابا باش نحطها، يعني بان ماغي ولا حمام مريم غادي نحطها. الحاجات كي كتشوفوا معايا ان الماء دابا عندي هنا سخن، كي قلت لكم غادي نطيبها في حمام مريم او اللي كيسميوه بان ماغي. المهم غادي نحط الكاسرونه ديالي وانا كنستمر دائما في الخلاط. المهم كي شفتوا معايا فهي المكونات ديالو سهله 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 جدا، يعني كلشي هادشي راه عندكم في الدار، السكر البيض وكذلك الحامض الزبده كذلك. المهم انا المكونات بثلاثه درت جوج بيضات ودرت السنيده ودرت كذلك العسل ديال جوج حامضات، الا الزبده اللي ما غنديرهاش دابا حتى الاخر، حتى كتقرب تبدا تعقد ليا عاد غادي نزيد الزبده، لان الزبده هي اللي غتعطيها نخليها حتى الاخر باسكو حيت غادي تعطي واحد البريو في الاخر. المهم كنستمر بحال هكا حتى كتبدا تقرب تعقد ليا، عاد ديك الساعه غادي ندير الزبده. كريمه كتجي رائعه، وكيف قلت انكم غادي تحتاجوها بزاف في الوصفه. شوفوا معايا هنا راه ما كاملاش جوج دقائق صافي كتبدا تعقد. ها هي كي شفتوا ها هي بدات كتعقد ليا، ما كاملاش جوج دقائق غتبدا تعقد. ودابا غادي نبدا نلوح في الزبده وكنخلط، ندير الزبده ونخلط. ملي بان لكم الماء راه سخن بزاف دائما انكم تنقصوا، تخليوها على عافيه موين، ما تكونش مجهده بزاف. وكي شفتوها معايا هنا ها هي دابا راه بدات كتعقد. بالنسبه الا بغيتو تستخدموها في لي طاغ ولا في شي حاجه، دائما ما تنساوش اننا كنحطوها ديروها على لا طاغ ديالكم هي الاولى، وتخليوها دائما تدخلوها الفريغو من بعد، يعني تكونوا لاباط ديجا موجدينها، تخليوها غير تبرد غير شويه، تحطوها فوق لا طاغ ديالكم فوق لاباط وتدخلوها للثلاجه. وعلى حساب الا كنتو باغيين ديروا بها الباناكوطا ولا شي كريم اللي دايرينها بالحليب ولا لا كريم ليكيد، تقدروا تخليوها شويه جاريه. الا كنتو مثلا غادي تستعملوها بالنسبه لي طاغط ولا تعمروا بها لي بينيي، تخليوها شويه تعقد. هي كل ما بقات فوق العافيه كل ما زادت تعقدت شويه. المهم انا هانتوما شوفوا دابا كيفاش ولات، شوفوا ما فيها لا مايزينا لا والو. ما غنحتاج كي قلت لكم لا مايزينا لا حتى شي حاجه، غير بالبيض والسيترون راه كتجمع. فوالا كتكملوا بحال هكا. كي قلت لكم بالنسبه
لا تيكستور ديالها يعني الفتوريه كتبقى هذيك اختياريه. بالنسبه لي انا اليوم غادي نستعملها في الباناكوتا، يعني غادي نحبس بهذا القدر هذا، انها غنكتفي بهذا القدر هذا كي كتشوفوا. ها هي غنكتفي بهذا القدر هذا انا، يعني ما غاديش لان كي قلت لكم غنستعملها في الباناكوتا، ومن بعد غادي نخليها تبرد شويه وغادي ندوز باش نزين بها الباناكوتا ديالي. الغزالات هذا هو الشكل النهائي ديال لا كريم سيترون ديالنا اللي خليتها في الثلاجه لمده 3 ديال الساعات حتى تجمعات مزيان. المهم كي قلت لكم ان هاد لا كريم بالحامض عندها بزاف ديال الاستعمالات، يعني في لاطاق ديالكم وسيترون الا بغيتو لاطاق صابلي انكم تزوقوها بها، الا بغيتو كذلك بالنسبه تعمروا بها لي شو، تعمروا بها لي بيني. المهم عندها بزاف ديال الاستعمالات لانها اون فوا المهم من بعد ملي كتبقى في الثلاجه فهي كتجمع كتولي عندها واحد لا تيكستور زوينه. المهم كي غتشوفوا معايا ها هي كي كتشوفوا فهي ولات عندها واحد لا تيكستور اللي قاصحه. المهم كتجي رائعه. انا اليوم اختاريت باش نرافق بها هاد التحليه ديالي، التحليه اللي ديجا كنت درتها لكم، هذه كنت ديجا درتها بلا كريم ليكيد، والمره اللي فاتت كنت رافقتها بواحد لا كريم درتها ب لا فريز، وكذلك درتها عاوتاني بالبسكوي ديال سبيكيلوز. المهم كي قلت لكم ان هاد لا كريم سيترون ترافقوا بها التحليه ديالكم في بزاف ديال الاستعمالات. المهم تاكلوها بالصحه وبالراحه، وما تنساوش قبل ما تخرجوا انكم تضغطوا على الجرس وتابوناو في لاشين باش يوصلكم ان شاء الله كل ما هو جديد. ونتلاقاو في فيديو اخر، ودمتم في رعايه الله.